بارك. عادي عادي عادي، كاع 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 يديو. هذه المراة الداخل تحوس عليها، روح افري افري. حوس عليها هذه والله عليهم في ثلاثة. هبط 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 في ثلاثة في ثلاثة. هبط هذه ثاني، هذه وشني هذه؟ هذه l'affaire تاع 2023 هذا. فوق تاع برطبع. اسمع عليها برا قدوة. يا ودي جري يقول لك وري لهم، وراهم les modèles، ورا زيد افتح لي هذه carré. الله يبارك الله يبارك يا ودي. شوف شوف هذه، شوف يا ودي حيه كاع الشكاين. وراها الاخرى تيمة والله ما كاين الاولى، الدنيا انتصار قبلك. ها قطع ذاك برك. المهم ال carré ال rond، زيد زيد، مازالوا les modèles، مازال مازال مازال. هذو les modèles راهم جاو ثاني، ما فيهمش لقطة، ما ندنقوش للفوطو، هذا الفوطو خداع، هذا خداع المؤمنين. الفحله الفحله ال carré نفسها. وري روح روح دخل للمدام هاي الداخل، روح نقول لك اجبد لي شو وحده فحله من هي، اجبد لي حبه فحل. تيمة هي. المهم الاوائل واش نديرو؟ وراه هاكا شكون اللي كتحوس على انتيا؟ ها عنده زوج موديلات ودوك نزيد نجيب لك موديلات واحد اخرين. هاي خلصت. نحي السكوتش دوك تشوف. كاين troisième modèle دوك نجيبو لك. je préfère قالت لها. الشجرة الشجرة راهي جات، الشجرة راهي متوفرة. شنو هذا الحاج؟ لا هات لي الفحله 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 اللي جاي يحوسوا عليها. والله غير سامحونا هذا وين باه جات، بصح بربي ان شاء الله راكم تديو. كاينه كمية كبيرة بربي ان شاء الله. هذا اللو الزقللو هذا هو. اصبر تشوف المدام دوك تقول لك ندي هذا direct. اصبروني نشوف دقيقة. زقللو عيط له. وهذا tu préfères هذا ولا الاخر؟ ها قلت سمعتك قلت له je préfère. هاك اعطاه tu préfères هاك. قول لي شنو هي هذيك؟ هاي مكتوبة السعر تاعها ونقصها. يا ويهبط بشوية، روح اضرب خلينا من الطابات. عايشك عايشك الصابون تاع deux étages هذيك، boîte الصابون تاع deux étages. boîte صابون وين boîte صابون؟ ايه ما كانش هذاك، ما كانش. يا ما ان شاء الله ممكن نجيبوه. معليش معليش معليش، روح ادخل الحاجة تقول هنا عند البيت تقول وشني وشني راك طيش، واش راك تخبط من ثم؟ الشجرة قلنا راه جات. ال porte-bain راه متوفر ثاني بربي ان شاء الله. الكوطه الكوطه البلوطه واش عندك ثم الحاج؟ ورد الورد الشجرة يطيب الوردي، الالومنيوم، الفخار، الشكشاكي، البكباكي، الماجيك هاوس، هذا الللو وما كانش ثاني من الللو. وريتهم الللو يا شيماء شيماء ربي يرحمته ربي يرحمته. دوك نفريوها في الليل، نفريوها ان شاء الله بعد بعد يرحمها ربي. شنو هذاك؟ لما نحي تشوف ال sachet sachet برك هذه صح. با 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 وري لهم غير هكذا خفيف برك. ام لوجين ايوب تحياتنا ليك. ها هي القرويطي في المرويطي، هبط لهم هبط لهم. ما كاينش les couleurs الداخل راهم خلاص. هو يا ودي ناض الديداش اني الحرب direct. سامحنا عمي. المهم هاي كاينه روضة ثاني للبيع. هذا كارطون هذا وش فيه؟ ارواح ترى شوف ذا الكارطون وش فيها، ارواح طفل قالت ها؟ ايه ارواح طفل قالها سماد، ارواح طفل لها. هاني حال وين؟ فيريفيتو déjà. السما شنو إيه هذه عباك شنو؟ خليها خليها. عيش الفاله تاع 200 وحاجه. الشكشاكي والبكباكي اللي خلصنا البارح هذاك في نهارو. قالت لها هذا وين je préfère، قالت لها je préfère الحاج. ايه فري ونزوين يعرفوا français. C'est quoi ça c'est quoi ça. شوف ربي يبارك. هذا وخلاص، وهانا زدناكم منه. تحياتنا لكم قاعدين. عندنا commande تاع 260 حبه مسكوتشي هي مفري. ها هو بصح عادي نوريو لهم. المهم les couleurs كاينين. ديجمو في الليل هم نشرحوا لهم الدرس في الليل. قال لها هذاك ديجما بور. قد عندك ما سمعتهاش. شوف وهذا رانا والله غنخليوها لكم cadeau وديوهم، طردقوا بهم هكذا، نحيو بهم القلوقي. هذاك هذا دوكا نعرفوه شنو هو خويا، لا هو شي عطل خير. انا هنا والله شمو راه يجري عقابنا. ال high gloss طن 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 معتوق احمد هيرش. ايه هذه فكرة ثانية باهيه. افتح شوف، افتح افتح شوف، افتح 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 افتح. يا صريف صريف مدام صريف، دوكا طحتي في نهار هكذا ما هضرش معاك كذا منا. شوفي اللولو، شوفي يا مدام اللولو، كي تشوفي السلعة كيما هذه تنساي المعاملة. بال pistache تاعها. ها هو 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 ما عرفتش دايرين هنا بطاطا ولا خرشف ولا. المهم اللولو راه عند الزقللو يا ودي. شوفوا جبنا لهم هنا ثاني هذه لهم وريتها لهمش. منظم حديد pré-solde بهيون يصلح لكل شيء ممكن. عندك منا كوزينه منا باك يا ودي ديريه وين تحبي بالك ولا. يا ربي هذه 145 الف. راه دنيا انتظار. افتح لي نشوف هذه بيشوفوها. هاي مفتوحة. ها هذه قنبلة الموسم هذه يا ودي. الله غاب ربي ان شاء الله قاعد تدي منها باذن الله. كاش هاي ال porte-pain ربي يبارك اللي جاو في النهار ما لقاوهاش، راهي دخلت راهي دخلت راهي دخلت. المهم مرحبا بكم، تهلاونا في رواحكم، السلام عليكم.